طيب أول شيء حياك الله في بيتي حنان، جدا سعيد أنك أنت موجود معايا. أنا اسمي لؤي الشريف. أنا أعرف نفسي بصانع محتوى عن اللغات والتاريخ، وصانع المحتوى هو اللي بيخلق محتوى على وسائل التواصل الاجتماعي جذاب للمتابعين، واللغات والتاريخ هي اهتمامي. أنا ولدت ونشأت في مدينة يعني من أعظم المدن في العالم. أنا سافرت العالم كله، سافرت أوروبا وأمريكا وغيرها، لكن المدينة اللي أنا ولدت ونشأت فيها اسمها جدة في المملكة العربية السعودية أكيد، وعشق لا ينتهي لهذه المدينة الحبيبة. نشأت في جدة وعشت فيها، وبعدين درست في مراحل مختلفة من حياتي، في الولايات المتحدة، في أوروبا، في مصر، في دول كثيرة جدا درست. وأيضا انتقلت بعد ذلك إلى البحرين، مملكة البحرين الحبيبة، بحريننا زي ما نقول. والآن أنا في أبو ظبي للعمل بشكل مكثف لبناء صفحة جديدة بين المسلمين أبناء ملتي وشعب إسرائيل أو اليهود، خاصة فيما يخص الاتفاقيات الإبراهيمية. احكي لنا شوي عن بداية المسيرة أو بداية التعارف على اليهود، كيف تعرفت عليهم؟ جميل جدا. صراحة أنا يعني بدايتي كانت مع اليهود كانت بداية غير جيدة بسبب التعليم. كان هناك نوع من أنواع نمط معين عن اليهود بشكل عام، وبسبب عدم وجود يهود حولك. ما كانت سلبية 100%، لكن كانت إنه اليهود توازي الإنسان المخادع، الإنسان السيء، الإنسان حتى نقول يعني أنت يهودي. حتى في المغرب بالمناسبة يقولوا يهودي حاشاك. يعني كانت في الثقافة العربية كلمة يهودي لها صيت سيء. لكن صراحة في الولايات المتحدة الأمريكية تعرفت على يهود، لكن ما كانت علاقة حميمة جدا جدا. النقطة التحول الحقيقية كانت في تسالفات في فرنسا. فرنسا أنا درست لغة فرنسية مستوى A1، يعني كنت جدا جدا جيد فيها. في 2010 عشت مع عائلة جويف، عائلة يهودية فرنسية، وبصراحة هذه العائلة غيرت فيها أشياء كثيرة جدا. فالعائلة اليهودية هذه كانت يعني غيرت بعض المفاهيم عندي، خاصة إنه الأم والبنت في فرنسا بشكل عام يا الحنان. بعض الأهالي بيسموا البرنامج اسمه هوست أو هوست فاميلي بروجرام. هوست فاميلي بروجرام إنه الأم مثلا بعد ما تتقاعد من العمل تستضيف طلاب أجانب لتعليمهم اللغة ومنها رزق لهم بالإضافة للتقاعد. فصراحة تعلمت، احتكيت بكثير من اليهود في فرنسا. تعلمت أكثر عن الثقافة اليهودية، عن أمور أنا ما كنت يعني مستوعبة بشكل كافي عن الأنبياء. إنه الأنبياء كانوا فعلا يعني كانوا إسرائيليين يعني نعرف أنهم من بني إسرائيل، لكن ما نعرف ارتباط الأنبياء الشديد بإسرائيل الأرض وإسرائيل الأمة. لأنه كلمة إسرائيل ليست فقط يعقوب، إسرائيل الشعب بني إسرائيل، وإسرائيل الأرض آلة إسرائيل، وإسرائيل الأمة. فبالتالي نشأ عندي تواصل جدا عميق. إلياس اللي أصحاب كثير من أصدقائي اسمهم إلياس هذا إلياهو النبي الذي كان يبشر ضد أنبياء البعل في حيفا في جبل الكرمل. معقولة؟ ما كنا نربط الموضوع ده. داود وجالوت، نعرف القرآن قصة داود وجالوت، بس جالوت هذا كان من الفلسطينيين من جت، أقطاب الفلسطيني 5 أشدود أشقلون جت غزة عقرون، كان من جت. وداود ابن يشاي كان إسرائيل. هذه الترابط ما كنا نعلمه في العالم العربي بأمانة. وصف لي كيف صار، يعني كيف بدأ؟ بالقراءة والاطلاع والمعرفة والرغبة في المعرفة. طيب مكتبتي فيها 8 أقسام. أول شيء قسم الإسلام، هذه اللغة العربية والقرآن وكتب السيرة وغيرها. هنا قسم أيضا التاريخ، بس هنا التاريخ الشرق الأوسط، يعني الشرق الأدنى، التاريخ العلمي يعني. هنا عندنا الرف الأول هذا كله التوراة ودراساتها. فعندنا السعدية قاؤون فيومي، وعندنا التوراة، طبعا التوراة العبرية والسبعينية وغيرها. هنا بعض الأشياء اللي لها علاقة بالقواميس والكتب. هنا الأشياء اللي لها علاقة بالدراسات. أنا جدا مهتم بالبحر الميت، بالمعرفة المتجردة من العواطف. بمعنى
أنا لما وجدت نفسي في هذا الزخم ووجدت إنه اليهود ناس لطيفين وغيرهم وبيتكلموا معي على موضوع تاريخهم وكذا، أنا أتذكر إني كنت أمام صدمة وبين خيارين. الخيار الأول أن أقول هؤلاء كذابين يكذبون علي، يهود كذابين. والخيار الثاني نقول يجب أن نجعل العواطف على جنب وأن أطلع بدون تحيز. وللأسف هذا اختبار يسقط فيه الكثير، هذا اختبار يسقط فيه الكثير. أو في ناس كثيرين جدا يقول لك يا عم اليهود الله تكلم عنهم. صحيح، الله تكلم عن كثير من اليهود بشكل انتقادي، لكن مو كل اليهود. لا تنسى إنه المسلم يباح له أن يصاهر يهود، فلو كل اليهود كانوا سيئين والله يريد أنك تتجنبهم ما كان أباح لك أن تصاهرهم، خاصة أنه هذه المصاهرة في سورة النساء آخر ما نزل على النبي. فأنا كنت في خيار الصراع الداخلي هذا، فقررت أني لا، أنا سأجعل عواطفي على جنب وأعرف قصة هذا الشعب اللي اكتشفت فيما بعد يا الحنان أنه أنا كمسلم فخور، أنا امتداد بني إسرائيل، امتداد هذا الشعب. أنا أشعر أنه قصة أبو بكر وعمر وعثمان وصحابة النبي عليه الصلاة والسلام وسيدنا علي مثل قصة إرميا وحبقوق وحجاي ودافيد وحكماء وشيوخ إسرائيل. قصة بيعة الرضوان نفس مسح داود عليه السلام. داود مسح 3 مرات، أظنك تعرف التناخ، مسح أولا من صموئيل، مسح من شيوخ إسرائيل، مسح من شيوخ يهوذا. فصار عندي هذا الاهتمام والمعرفة، لأني أؤمن أني هيمشي خيوط الاستمرار الامتداد لشعب إسرائيل. فلم أجد في هذا أي تعارض بين أن أكون مسلم فخور ومحب لديني وعقيدتي ومحب لشعب إسرائيل. وصف لي التعامل في هذه العائلة في فرنسا، كيف تعاملوا معك؟ كيف كانوا بشر عاديين جدا، يعني كان يعني الأم كانت حكيمة في امتصاص غضبة أو عدم، كيف أقول لك، يعني امتصاص إنه في نوع من الحواجز وفي نوع من عدم من فهم إنه الإنسان من بيئة عربية ممكن يكون أخذ موقف سيء من اليهود. كان جدا حكيم الأم. كنت أخرج مع العائلة. الحلو في الهوست فاميلي أو في الفاميلي هوست بروجرامز يا الحنان إنك لا مو بس تتعلم اللغة، تختلط مع الناس، تخرج مع الأم، تروح تجيبوا مقاضي اللي هي نسميها الجروسريز، يعني تروح مع البنت، تروح تعملوا كذا، تروح تشوفوا موفي، يعني you live the experience. فكانت يعني تعامل جدا طيب. فكنت دائما اقول يا سبحان الله يا اخي اليهود ناس عاديين، يعني اكيد في يهود متطرفين وفي يهود كويسين، وفي مسلمين متطرفين وفي مسلمين وفي مسيحيين متطرفين وفي مسيحيين كويسين. فانا اقول دائما الاختلاط مع الشعوب بيحطم عقائد خاطئة عنهم وتصورات يريد البعض أن يقنعك فيها وهو لم يعاشرهم. جملة عميقة شوية، لكن أنا صراحة بعد فرنسا تحطمت عندي أفكار كثيرة جدا جدا جدا، وصرت منفتح على هذا الكلام في 2010. كنت وقتها ما حقول لكم وقتها أكون عمري، لأن دحين ما أبغى أبان عجوز، لكن يعني كنت وقتها شاب يعني. وشو سويت بعد هالتجربة؟ بعد هاي التجربة لما رجعت إلى جدة بدأت أتعلم اللغة العبرية بشكل مكثف عن طريق بودكاست وعن طريق بعض الأفلام الإسرائيلية. عندي بعض الأفلام هنا عندي. اطلعت أكثر على التناخ، بدأت أتعلم أكثر بشكل متجرد جدا، الاطلاع على المراجع اليهودية، مع اعتزازي وفخري وحبي إن أنا مسلم. ما كنت أجد هذا، شوف يا الحنان، ما كنت أجد هذا النوع من إنه في تعارض، بالعكس يعني كنت أجد إنه في تكامل، لأن القرآن ثلث عن بني إسرائيل، وهناك آيات قدح أو آيات انتقاد، وهناك آيات أيضا مديح. صحيح. يعني حتى فكرة شعب الله المختار، على فكرة هذه القرآن ترى أقرها، ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين. هنا المفسرين عادي يختلفوا، يقولوا لا الاختيار في ذاك الزمن مو في ذاك الزمن، لكن القصة حقيقية. فيعني في ناس ما هي واخدة بالها إنه في أشياء ترى القرآن أقرها. فبالتالي صار عندي نوع من أنواع الاطلاع، بس ما توقعت أبدا إنه في يوم من الأيام يكون في سلام مع إسرائيل، مع دولة إسرائيل ودولة الشعب اليهودي، وإنه أنا أكون شغال على جزء من هذا التقارب اللي أنا جدا فخور فيه. وكيف تطورت الأمور بعد ذلك؟ تطورت الأمور بعد ذلك إنه عرفت في اليوتيوب عن طريق تعليم الناس اللغة الإنجليزية، وعرفت أيضا بتعليم الناس الحديث عن اللغات بشكل عام واشتقاقاتها، لأنه خاصة كان عندي اهتمام في اللغات القديمة.
خاصة اللغة العربية أو اللغة النبطية اللي هي اللي حروفنا العربية مأخوذة منها، وأيضا اللغات القديمة مثل اللغة السريانية الآرامية. فبدأت أتحدث في مواضيع جدا كثيرة وعرفت في أمور تكلمت فيها. بعد ذلك يعني كان في بسبب السوشيال ميديا صار في تقارب أكثر مع الإسرائيليين. وأنا أقول لك بكل أمانة يا الحنان، وجهة نظري عن إسرائيل لم تكن إيجابية، كانت أيضا وجهة نظر. يعني أنا الآن انتقلت، خليني أفصل لك الرحلة، انتقلت من بعد 2010 إلى أنه اليهود ناس كويسين، لكن إسرائيل لا، إسرائيل لسه. من بعد 2017 لما حسابات إسرائيل وكثير من الإسرائيليين بيتكلموا، أصدقاء وصداقات تعرفنا عليهم جدا، والحسابات الرسمية للدولة الإسرائيلية بتتكلم بالعربي مثل إسرائيل بالعربي وغيرها، في وجهة نظر أخرى بدأت تبان. أنا ما كنت أعرف إنه في عرب إسرائيليين. أنا في إنسانة غيرت منظور، هذا صديقتي سهى أوجه لها تحية من حيفا، عربية إسرائيلية. ما كنت أعرف إنه في إسرائيل دولة يهودية تعطي جوازات سفر وجنسيات لمواطنين مسلمين ومسيحيين ودروز. فكنت أقول فين الأبرتايد اللي كنت أسمعه في الإعلام. تغيرت وجهة نظري عن إسرائيل 2017، وقامت علي حملات كثيرة جدا لما تكلمت في أحد التغريدات عن رغبتي في زيارة مدينة داود. وأنا إلى الآن أسمي أورشليم مدينة داود، حتى الإخوة المسيحيين يسموا أورشليم مدينة داود وبيت لحم مدينة داود، لأن السيد المسيح ولد في بيت لحم، فهي مدينة داود ومدينة ابن داود. فحصل، بس أنا كنت دائما أقول أنا أتكلم بعلم وبمعرفة، فليس عندي شيء أخشاه. تطورت الأمور جدا. انتقلت إلى بحرين الحبيبة وعملت مشروع تعليمي. الكلام ده كان في 2018. وبعد البحرين حصلت الاتفاقيات العظيمة اللي هي اتفاقيات إبراهيم، ووجدت أنه الحمد لله رب العالمين عندي علاقات جيدة جدا لبناء هذه الصفحة الجديدة من العلاقات الإسلامية اليهودية. فلا يوجد أفضل من أبو ظبي للاستقرار فيها ولدفع هذه العجلة بإذن الواحد الأحد للأمام. هذا الفضول اللي عندك موجود عند الكثير من العرب، خاصة جيل الشباب أعتقد والشابات. ماذا يفعلون بها؟ شو فرص التطور أو التثقيف أو التعليم هنا في العالم العربي حاليا؟ والله شو، أنا أكون جدا صادق معك. يعني الآن أنا جدا متفائل. أنا يعني متفائل لأبعد درجة، لأنه الآن مع الانفتاح صار الناس تعرف أكثر عن إسرائيل، عن تاريخ الشعب اليهودي، فالفرص كبيرة جدا. لكن الجيل السابق كان حيكون عنده شوية صعوبات. وأنا بصراحة أقول لك إياها بكل أمانة يا الحنان، أنت لو تكلمني من حوالي 4 سنوات تقول لي لؤي هل تتوقع أنك ستكون في أبو ظبي ولديك شركة تعليمية وعلاقات عامة وتدير هذه الأمور، أقول لك والله لو مسكت ورقة وقلم وخططت. لكن كله يعني زي ما يعني بالعبراني يقولوا كل عكظة لتوفى، كل شيء من عند الله خير. أنا لأني كنت صادق في نيتي، ما كان في أحد يدفعك لأن تقول هذا أو لا تقول هذا، وجدت نفسي في نهاية المطاف في هذه الرحلة اللي أنا جدا فخور فيها. الآن التعليم يتغير، فكل الأجيال الجديدة بإذن الله حيكون فرصتها أحسن من لؤي في الاشتراك في هذه الصفحة أو المشاركة في هذه الصفحة لترميم العلاقة. أنا أسميها ترميم العلاقات الإسلامية اليهودية. أكيد واجهت صعوبات يعني في هذا المسار، في هذه الطريقة. ممكن توصف لي العراقيل والصعوبات اللي كانت؟ أول شيء كان في بعض الأصدقاء والأهل ما كان عندهم قبول من هذا. يعني بعضهم يعتقد لؤي من يدفع لك لتقول هذا؟ تعرف الكونسبيرسي ثيوري، أنت رأفت الهجان. تعرف يعني هناك البعض كان يعتقد أنه أنت مدفوع. وأنا دائما أقول يا حنان نعم أنا مدفوع، وأنا أريد أن أعترف في برنامجك. هناك من يدفع لي. تعرف من يدفع لي؟ هذه الكتب تدفع لي، هذه المعرفة تدفع لي أن أعرف أكثر، فبالتالي أتحرر من كثير من القيود التي أنا كنت فيها. ليس كل ما تعلمته وأنا صغير كان خطأ، لكن كثير مما تعلمته وأنا صغير خاصة في النظرة إلى الآخرين كان خطأ، فأصححها. بكل أمانة أنا دفعت ثمن لهذه المرحلة. أصدقاء خسرتهم، مع أني كنت دائما أحاول، أنا إنسان جدا مسالم يا الحنان، أحاول بكثير من الأحيان أن أتصالح حتى مع اللي هو غلطان.
لكن هناك بعض الأصدقاء بعضهم من أصول فلسطينية، بعضهم متزوج بعض الفلسطينيين، بعضهم كذا بعضهم كذا، ما كان يتقبل أبدا. فكنت أجد يعني تحس في نفسي، لكن أقول في الأخير أنا أتكلم بمعرفة وعلم ورسالتي سامية. إيش رسالتي؟ رسالتي إنه أنا دائما قلت، رسالتي حطيتها في الإنستغرام: شالوم بين هعاميم، السلام بين الشعوب. أنا أؤمن إنه الشعب اليهودي شعب أصيل في أرض إسرائيل، وإنه جزء من هذه المنطقة. وأنا كنت دائما أقول يا الحنان بصراحة، أنا ما كنت أتمنى إنه دولة إسرائيل، إذا كنت مخير بصراحة إنها تقوم، وكنت أفضل إنه اليهود يعيشوا بين المسلمين ويكون لهم امتيازات عظمى. لكن طبعا الأحداث السياسية ما كانت توحي أبدا إنه هذا الشيء ممكن يحصل، خاصة لو إحنا فهمنا كويس كيف قامت دولة إسرائيل. هذه القيود اللي حكيت عنها موجودة في كثير من الدول، كيف ممكن يعني نشيل هذه القيود؟ بالتعليم وإبراز النماذج. ولذلك أنا أجد أن الإمارات العربية المتحدة، إيرتس هشالوم بهسوف لانوت، إحنا نقول أرض السلام والتسامح، تعطي هذا النموذج. أنا يا حنانيا في السنة ونصف اللي فاتت تعاملت مع كثير من اليهود في الإمارات، وبصراحة أنا جدا أرتاح في العمل مع اليهود، خاصة في البزنس. يا أخي معروف سبحان الله اليهود في التجارة جميلين جدا، يعني ما في قرقر كثير، هذا اللي لك هذا اللي عليك. عندي أصدقاء كثير جدا من المجتمعات اليهودية في أمريكا، في بريطانيا، في إسرائيل، هنا في الإمارات. هذا الاحتكاك هو الحل اللي بيخلي الناس تعرف أكثر عن أشياء كانت معتقداها بشكل جدا خاطئ. وأنا أشوف الإكسبو مثال. الإكسبو بالمناسبة الجناح الإسرائيلي بعد 100 متر، الجناح السعودي بعد 50 متر، الجناح المصري، وهناك أيضا الجناح الفلسطيني وغيرها. فهذا التلاحم، خاصة إن إحنا نعيش الآن في قرية صغيرة، والتعليم، إنه التعليم إنك تعلم الناس الانفتاح أكثر لأبناء عمنا اليهود وإخواننا حتى المسيحيين. على فكرة أنا المسيحيين أيضا أحبهم يعني، وكثير من متابعيني السريان، لكن أنا أركز على اليهود عشان أنت عارف موضوع إسرائيل في الأخير دولة يهودية ودولة الشعب اليهودي. فالتعليم والاحتكاك. شو أهمية اللغة؟ أنا بعرف إنك كثير بتحب تتعلم لغات، حتى لغات قديمة. كيف اللغة بتكون مفتاح للتعامل أو لتقارب الناس؟ اللغة ليست مفتاح، اللغة هي المفتاح. في فرق بين أكي and ذكي. اللغة هي المفتاح. اللغة دائما يا الحنان هناك مثال لا أعرف هو مين قالوا، غاندي أو غيره: إذا خاطبت الناس بلغة يفهموها ستدخل إلى عقولهم، إذا خاطبتهم بلغتهم ستدخل إلى قلوبهم. أنا لاحظت الشيء ده في أمريكا لما كنت أتكلم مع كثير منهم كان ينصدم إنه لو أي this accent فين جايبها؟ لما أقول لهم من هوليوود ومن الأفلام ينبهروا. فسهل إنك تكسب قلوبهم. وكثير من الشعب اليهودي لما كنت أعمل شرايط فيديو باللغة العبرانية وكذا، ألاحظ كثير يتفاعل وكثير يحب هذا الموضوع، وحكينا أكثر وكيف واللغة العبرية تتكلمها. اللغات تقرب الشعوب مع بعضها، اللغة والثقافة. دائما أقول اللغة والثقافة. فإذا استفدنا، وأنا هذا اللي أقوم به، تطويع اللغات في bridging the gaps، جسر الفجوات بين الشعوب، خاصة اليهود والمسلمين، وخاصة اللغة العبرية. لأن أعتقد أن اللغة العبرية لغة جدا جميلة. وأنا دائما أقول بصراحة، أنا أحمد الله إني لما أقرأ التناخ أو التوراة بالعبرانية أشعر بشعور رائع إني لا أحتاج مترجم. لأن أنا عندي تعليقات كثيرة على ترجمات التوراة، خاصة في هناك ترجمات جدا رديئة للتوراة، لكن لما أنا أقرأها كعربي، أما أقرأ مثلا سفر بريشيت، فأقرأ بريشيت برأ إلهيم إت هاشمايم بإت هآرتس، أول آية في السفر التكوين. أول آية في سفر التكوين. الترجمة لا أعرف لماذا لم يترجمها أحد. في البدء برأ الله السماوات، هذه ترجمتي أنا، ترجمة لؤي الشريف. في البدء برأ الله، برأ يترجمون في البدء خلق الله السماوات والأرض. بريشيت برأ إلهيم إت هاشمايم بإت هآرتس، وهآرتس هايتا توهو وفوهو، روح إلهيم مرحفت على بنيها مايم، وروح الله تطفو على، مش رياح الله، مترجمين رياح الله تطفو. أنا أعتقد أن اللغة أضافت لي بعد آخر، أني لست في الحاجة إلى قراءة. أنا صار عندي ترجمتي أنا للتوراة، قربتني أكثر للنص، جعلتني أكثر محب لقصة هذا الشعب، لأن التوراة والتناخ هي قصة شعب إسرائيل مع الله
وقصة شعب إسرائيل مع الشعوب المجاورة، مع الفلسطينيين، مع الأدوميين، مع العماليق، مع آرام، مع بابل، مع أشور، مع كل هذه الشعوب، مثل ما تكلم النبي عاموس لما حط في السفر الدينونة للأمم المحيطة بإسرائيل. فاللغة جدا مهمة، واللغة السريانية الآرامية أحبها طبعا لأنها لغة السيد المسيح. أقول أونو معليل بليشون والسوريويو، أتكلم باللغة السريانية، تفيدني أكثر في معرفة كثير من التراث المسيحي. وأنا أعتقد التراث المسيحي اليهودي الإسلامي هناك الكثير من الفوارق، لكن هناك الكثير من المشتركات. يا الحنان، لو عملنا على 10% من المشتركات والله سنعيش في عالم رائع. صار الأنبياء، أنا تعلمت اللغة، تعلمت الثقافة، تعلمت المعرفة، صار عندي هذا الدمج العظيم جدا اللي أعتقد أنه لا يؤثر في عقيدتي ويجمع في كثير من نواحي بين المسلمين واليهود. حبيبي حناني، نورتني.